يا زهرة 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 يا ابنة الهادي ويا أم الهداتي يا حيم بيتي وصول حياتي فاصطفاك الله نبعا للأوقاتي وصبرتي في الأسى والنائباتي يا زهرة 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 لك شأن عند ذي العرش تعالى وبمغنى في العلا حط الرحالة كم على قلبك حزن قد توالى ومآس حولها يفني الجبال يا زهرة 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 لك شأن عند ذي العرش تعالى وبمغناك العلا حتى الرحالة رحالة رحالة لك شأن عند ذي العرش تعالى وبمغنى في العلا حط الرحالة كم على قلبك حزن قد توالى ومآس حولها يفني الجبال يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة جعل دين محمد لم يستقم لم يستقم إلا بقتل يا سيوف خذين إن كان دين محمد لم يستقم لم يستقم إلا بقتل يا سيوف خذين إن كان
على دينه لم يستقم لم يستقم إلا ما شاء الله ما شاء الله ما أنسى يوم اللي وقف سبط الرسول ينادي أم البيت لوالدي حداري وجد الهادي هذا النص راتي ما أنت يا ملي وقف سبط الرسول ينادي أم البيت لوالدي حداري وجد الهادي شيل هليدك وياي توحيلي أفاق النفس عن موضعي تشهدي والموت حل لبساحتي لاحي وقرب ميعادي إن كانت الأجيال خطت للفتى فالسيف أولى أن يحز وتنه يا سيوف خذ إن كان إن صوتك صوتك لا تشجر رحم الله والديك لم يأتي